تبقى داخل رمضان عامل حسابك ان انت تخس 5 كيلو، تلاقي نفسك خارج من رمضان زائد 10 كيلو. ليه بنفشل في الدايت في رمضان؟ الموضوع ده وراه حاجه بسيطه جدا اسمها الايموشنال ايتنج او الاكل العاطفي. احنا في رمضان بنبذل الجهد وبنمنع نفسنا من الاكل والشرب طول نهار رمضان، واحنا مخنا بطبيعته متبرمج على طريقه المكافاه، لازم اكافئ نفسي بحاجه. في ناس بالنسبه لها المكافاه هي الاكل، جه وقت الفطار بيفتح لنفسه كل حاجه بقى على البحر. في فرق كبير قوي بين ان احنا بناكل عشان احنا محتاجين وقود نتقوى بيه، وبين ان احنا بناكل عشان خاطر مشاعرنا. لو انت حسيت ان انت نفسك قوي في حلويات كل، مش هقول لك احرم نفسك، بس استنى شويه وقت لو حسيت ان انت عايز تزود تاني. طيب ايه الحل؟ اول حاجه الفطار لازم يكون بسيط جدا، اشرب ميه، كل تمرايه واحده، انزل بعد كده صلي واتحرك وارجع كل، لان خطر كبير قوي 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 خصوصا العصاير المسكره اللي بتبقى محطوطه على السفره في رمضان بتعمل حاجه خطيره جدا اسمها انسولين سبايك، يعني بتخلي الانسولين يتفرز في جسمك بشكل كبير جدا. لو انت ابتديت فطارك بحاجه مسكره او كلت حلويات كتير او شربت عصاير فيها سكر كتير. الانسولين سبايك دي بتعمل كذا حاجه. اول حاجه انت اكلت حاجه مسكره، نسبه الانسولين في الدم عالية جدا، قصاد الانسولين العالي ده في حاجه كمان بتعلى معاه اوتوماتيك اسمها الكورتيزول، هرمون الاسترس. مشكله الكورتيزول ده بقى ان هو لما بيعلى بيخزن كل الدهون في منطقه البطن، بيعمل لك تعب مستمر. تاني حاجه بيقلل لك افراز الجروس هرمون بتاعك، واحد من الهرمونات المهمه جدا ومن الحاجات اللي بتعمل انتي ايجنج، ان هي بتبقى مضاده للشيخوخه، وبينشط جدا قبل الفطار بربع ساعه، لان ده اكتر وقت نسبه الانسولين فيه بتكون قليله قوي في جسمك. الوقت اللي قبل الفطار ده اكتر وقت حلو تمارس فيه رياضه وتحرق فيه دهون، لان الجروس هرمون عالي جدا، فانت بتخسر كل ده بعد الفطار بالسبايك الفظيعه اللي انت بتعملها بالانسولين دي لما بيزيد افرازه في جسمك. ايه تاني بيعمله الانسولين بقى لما بيزيد؟ بيعمل حاجه اسمها ادكشن سايكل، ادمان. الانسولين بيزيد فبيزود معاه برضو طبعا شويه افراز هرمونات السعاده زي الدوبامين، انت حسيت ان انت اتبسطت، مع الوقت انت محتاج تزود، وبكره هكذا تلاقي نفسك اخر الشهر تاكل صينيه البسبوسه كلها لوحدك، وكل سببها هي الانسولين اللي بيزيد مره واحده بعد الفطار. طول ما انت بتاكل غلط، طول ما الكورتيزول عندك عالي فالتوتر عندك عالي، فانت مش مرتاح. حافظ على اكلك وعلى هدوءك في رمضان علشان نفسيتك تبقى مرتاحه. واشوفكم على خير، كل سنه وانتم طيبين، سلام.